سلمى الفتاة الطيبة اليتيمة الدريويشه الخلوقه. سلمى انا تلاقيت بها مرة واحدة، ولكن كنعرفها وكنعرف صحابات اللي كيعرفوها. بنت واحد سيده مكافحة اللي مات الزوج ديالها وخلاها باقا شابه وكافحت على وليداتها. شاءت الاقدار انها تلاقى مع واحد السيد تزوج به، تما غادا تقلب لها حياتها راسا على عقب وغتدخل لعالم السوشيال ميديا. وما ادراك ما عالم السوشيال ميديا. عالم السوشيال ميديا اللي هو سلاح ذو حدين، سلاح ذو حدين. كاين اللي كيعرف يتعامل معاه وكاين اللي ما كيعرفش يتعامل معاه. للاسف الشديد مؤخرا ملي كنشوفوا الظاهرة ديال الازواج اللي ولاو كيتاجروا بحياتهم الخاصة في مواقع التواصل الاجتماعي من اجل در واحد الارباح واحد الاموال باش انه يعيش على ظهر دوك المتتبعين. ما بقاش بنادم غيخدم، لان كيشوف دوك الاموال اللي كتجي كل نهار وكيمشي كياخذها من الوكالات ديال تحويل الاموال. حنا كندويو بصفة عامة اليوم. هادشي اللي وقع مسكينه لسلمى. سلمى بغات دير عائلة، بغات دير وليدات، بغات تزوج، ولكن للاسف الشديد هادشي اللي وقع عليها. الله يرحمها والله يوسع عليها ضيقات القبور. ومعنا الام لاله مليكة اللي حتى هي تنعرفها وكنعرف الناس اللي كيعرفوها، واحد السيدة بنت عائلة، مراة مناضله، ضربت الثمن على وليداتها، كبرات اليتامى، ولكن ربي بغى ليها بنيتها، بغى بنيتك. الله يرحمها. كي بقيتي يا مليكة اختي؟ الحمد لله، مدمرة مدمرة بزاف بزاف، مدمرة بزاف. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. هاد سلمى ياخذ لها ربي الحق ديالها ان شاء الله، ياخذ لها الحق في هذاك السيد. ذاك السيد هو بنتي ميتة وهو يصورنا من اللور، وبنتي ميتة وهو داير live على برا، وعائلته عمرو ما جات عند بنتي، عمر من الهرسه ديال الكسيده ديال الفخذ عمرو. انت هرسات اختي مليكة؟ راه عام دابا. كانت غادا معاه في الموتور. عام غادا معاه في الموتور، دمر ليا بنتي. ومن وراء العملية ديال الهرسه باش دار العملية ديال تغيير المسار. كنتي باغاها تمشي لتركيا دير ابدا، كاينين الشهود ابدا، وحلفت عليه كيتفرق ليا مع بنتي. يلا ضربتيها دارت كسيده وغادي ليا بنتي، تفرق ليا على بنتي. هو دا ليا، قلت لها توقع ليا شي حاجة بنتي راه ما نتفاكش معاك. واش هي كانت باغا تمشي؟ لا، هو اللي جرى على ال passeport، هو امه، هو اللي جرى على ال passeport، هو اللي صاب الباسبورات، هو اللي يجري، هو اللي جاري. يسحب راسو غيمشي وغيجيب باش يدير بارطمه هنا. قال زعما غيجيب دوك الفلوس ديال مشى هو وياها. هو وياها. بنيتي مشات الجمعة من الطيارة للوطيل، من لوطيل بلا عشاء بلا ماكله بلا والو. صباح الحال هبطوا ال bloc، تحاليل وداك الشيء، هبطوا ال bloc. سد عليا التليفون، كنعيط كنعيط وقلبي شعله فيه العافية، كنعيط. عيطت لمرت خويا، ها مرت خويا هي لا كذبتي تكذبني. قلت لها سلمى كلامك ما فيه لا كذب. سلمى حسيت شي حاجة كاينه عند بنتي. سلمى قلت لها راه ساد عليا الكافر بالله التليفون. ملي هذا هو شديتي الدري هبط ال bloc، انت العاود فاش تبرك حدا بنتي، شياتي خرجتي عطاك الفلوس، خرجتي مشيتي بركتي في القهوة كتاكل، وبنتي راه في ال bloc كتعذب. ها ما طلقتي التليفون ترشقت ليك. عاد عيطت ما تبقاي مبرزطاه. غتبقاي عم برزطاه. بالنسبة لي هو غتبقاي عاد تطاطا انت مكويه على بنتك. وانا مكويه على بنتي. عاد عيطت لمرت خويا، هي اللي عيطت ليه، قالت ليه المراة راه غتسطى على بنتها، راه غتحماق على بنتها. قال لها سلمى اللي ما خلاتنيش نعيط ليها. سلمى ما تقولش لك سلمى مهبطينا، حل التليفون ونتواجب انا وياك، وقف حدا البلاصة ودخل شوف بنتي اش غيديروا ليها. كون مشيت انا مع بنتي ما نخليهمش يديروا لها العمل. علاش ما مشيتيش اختي؟ ما خلانيش. قلت لك اشنو غادي به، هو غادي به الفلوس. سلمى دايرة محتوى، ما دايراش كجوجه ديال الدار، ما سترش المراة ديالو في الدار. بنتي كرفصها، بنتي عذبها، بنتي تمحنت، عذبوها عائلته، عذبوها هو. يا ربي واخا نجري تنعيا، بغيتك يا المحكمة العليا تاخذ لي حق سلمى ترتاح في قبرها يا ربي العظيم. كنترجاك يا الله، من غيرك انت ما كنترجى حتى حد. شحال من عام مزوجين؟ شحال الوليد عنده 3 سنين دابا، عنده 3 سنين. انا اللي كبرته فاطمة الزهراء. انت اللي ضربتي عليه تماره. انا اللي ضربت عليه تماره. اللي ما عنده فاطمة الزهراء كنجيبها ليه. وامه مسافة عويناتها ما تمساش ولد. تقريبا شي 4 سنين يكونوا باش تزوجوا. شي 5 سنين. 5 سنين كانت هي في هاد مواقع التواصل الاجتماعي قبل؟ ابدا. عمر بنتي ما عرفت ما عمر بنتي ما تباها، وباها كان على البيع والشراء. كنا الحمد لله خير من شي وكرف من شي. الحمد لله. ملي مات الاب يتيمة مسكين مات كل شيء صافي. الدويره. حنا مخلينا شيخ وعدوسي، حنا مستقرين، الله يرحمهم ويوسع عليهم. مستور. اطيب الناس. الله يرحم. اطيب خلق الناس دوك الناس، لا لويساتي ولا عدوستي ولا شيخي شفت لوسك هنا ولا وشفت كل شيء. كل شيء. اطيب خلق الناس دوك الناس، ما حملوه، ما قبلوه، ما باغينش يدخل كاع العائلة ديالنا. فاش جا خطبه من عندك ما بغا قلتي حتى واحد. انا ما بغيت حتى واحد، ما حملوش، انا ما بغيتوش، انا وقفت العدول، ما بغيتوش، انا ما بغيتوش. ولا كنتي حاسه؟ حاسه. فاش كان خدام نهار جا خطبه؟ قال لك وصوفيهم على وجههم، شوفوهم عباد الله وحكموا. فاش كان خدام فاش جا خطبه؟ كان كيبيع الشرف في هذا، في قيصرية عزيزة. تزوج بنتي، ما بقاش بغى يبيع، بقى بغى يشري، ما بقى صافي. بغى يدير دار والو. دار ولا عاطيها للنعاس ودار القناة ودار بنتي محتوى، وبنتي كتدخل مع بنتي طيبه، كاع الناس حبوها، كاع الناس كي دار بنتي. ملي عاقوا به الناس ولاو كيقولوا احنا ما بغيناكش انت، بغينا سلمى، حنا ما بغيناكش انت، باغيين سلمى، سلمى كنحبوا سلمى. القناة ديالها. القناة ديالها. والمتتبعين ديالها والناس كيبغيوها. كارت guichet ديالها. شوفي بنتي حبيبتي ما كانش دايرة الثقه، حاطه عندي كلشي، كلشي حاطه عندي. البارح حط دوري ماما، حطي راسك عليا. حبيبه ديالي. حطت راسها هك، قالت لي ماما. قبل ما تموت هادشي. شاده الموت ماما، غالي امانه عندك ماما، ماما غالي طلبي الوحيد ماما هو غالي. صافي انا عارفك يا ماما، انت اللي ماليه فيه، وملي ولدت انت اللي هازه وكتحماقي عليه وكتسطي عليه، امينه كتحماق عليه، الياس كيحماق عليه، عمامي كيكسيو ويجيبوا لي. امانه عندك يا ماما، الله يا ماما، هادشي هو طلبي. ارتاح ارتاح، باغي نرتاح. عباد الله، يا ربي تاخذ حق بنتي، يا ربي تاخذ حق بنتي. شحال عندها من عام؟ وانا كذبت عليه يا ربي، وانا كذبت عليه وبغيت دقة سلمى. الله ينجيك. وانا كذبت عليه يا ربي، انا راه عندي الولد، وانا كذبت عليه ما نكملش ايامي. هادشي كلشي اللي كنقول صح. شحال عندها من عام سلمى؟ عندها 25. الله يا ربي الله. باقا صغيرة الحبيبه، راك مشيتي معايا وشتيها كي دايرة سلمى، غزاله سلمى، حبيبه سلمى. كنتي عرفتيها البارح مسكينه غادية تموت. منوره. شفتي على علامات ديال الموت اختي؟ شفت على علامات ولكن عرفتي بنيتك غادية تمشي. ولكن ملي عيطت ليا وقالت لي غالي، انا قلت لها شوفي غتصحي، نبيع الغالي والرخيص، نطلب عليك يا سلمى ونداويك ونديك على رجليك من هنا، وغتخرجي مع غالي وغتبرعي غالي. الا ما خرجت غالي عباد الله ما يخرج، الا ما كسات غالي ما يخرج، الا ما برعت غالي ما يتبرع. نهار طاحت بنتي، من نهار طاحت الطيحه عمر غالي ما تكسى، عمر غالي ما تبرع. كسا شي كسوات ما نكذبش عليه، شي حوايج جابهم لي ايامات العيد هذا، شي حوايج مكروزين. ولكن هي اللي هزه الحمل انت وياها. هي اللي هزه الحمل وانايا، وهو يكذبني، غير يتفرج انا ويكذبني. انا ما عنديش على قد الحال، الويسي اللي مخلي لي واحد البركة ديال الكرا الحمد لله، واخا ما عنديش كنسبق. طحتي في عائلة طيبه. والله يعمر. طحتي في نقره طيبه. يا ربي عمرها دار، يا ربي هذوك الناس الله يجعل سيدي ربي قصر في الجنة. لا خوت راجلك المرحوم، لا خوتك انت، لا خوتي، ناس طيبين. لا عائلتي هذه اللي باركه حداك، راه عائلتي ما تيبغوش يبانوا. عائلتي راه شتيها، يلاه معايا للدار شوفي العائلة ناس كي دايرة. دراوش، ناس نقيين. شوفي الناس نقيين. طحنا في هاد الناس، يا ربي تاخذ الحق. واش ما كانش علاقتهم بها مزيانه؟ لا. كانوش يبغيوها. قتلوا بنتي.